السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم عن مواقع لتنزيل الساوند افكتس المجانية. اول موقع معانا هو ميكس كيت. الموقع ده عليه كمية ساوند افكتس مجانية كبيرة جدا، وممكن احنا نسمع اي حاجة من على الموقع على طول وبعدين ننزلها من هنا. تاني موقع معانا وهو بيكسابي. بنحدد من هنا ان احنا عايزين الساوند افكتس ونكتب او نبحث عن الساوند افكت اللي احنا عايزينه، وممكن من هنا نقدر ان احنا نسمعه ومن هنا نقدر ننزله. تالت موقع وهو freesoundeffects.com. الموقع ده ممكن ان احنا كذلك نبحث عن اللي احنا عايزينه ونختار وبعدين نعمل داونلود من هنا. دي نهاية حلقتنا النهاردة، نشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة. السلام عليكم.